السلام الغزالات ديالي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ناشطين فرحانين. المهم اليوم فيديو جديد على واحد الماسك اللي كنديرو انا لشعري. الصراحه هو وافقني والله البنات، غزال والله. المهم غادي تجربوا وتردوا عليا، وممكن يكونوا الناس يعني كيديروه. هذا الماسك اللي هو بسيط يعني بثلاثه المكونات غنديرو لشعري، غادي تشوفوني غنديرو لشعري. المهم البنات هو اللي وافقني الصراحه. انا كنصاوب ديما شعري بالبلاك وبالسيشوار، يعني نتوما عارفين يعني بنادم كيخرج وهذا خاصو ديما يصاوب الشعر ديالو. كان من التحت خرجت ليا واحد يعني الزغبه كتقسم، كتشديها كتجريها بحال هكا كتقطع ولا كتحل جوج ريوس بحال هكا. المهم البنات هذا الصراحه وافقني ورد ليا الشعر تاعي من لي بوانت يعني على صف واحد. المهم البنات النصيحه ديالي لكم هو كل 3 شهور تعودوا تنقصوا منه واحد شويه باش يعود يتزاد ويطول. المهم البنات هادي الصراحه هادي اللي وافق ليا انا شعري. كنت كندير ليه واحد الماسك تاع ما وافقش ليا شعري، كنت كنديرو حتى فاش جيت بغيت زعما عند راسي راه شعري طويل الساعه من التحت خفيف بزاف، الزغبه طويله ولكن خفيفه يعني ما ضعيف بزاف، ما شعر ما والو. وشديتو مشيت لواحد الصالون. المهم فاش قطعوا ليا قال لي راه شعرك متضرر، دار لي بحال هكا هو يجرو هبط كله الشعر. البنات المهم تنتمنى تعودوا تجربوا لي ماسك تاع الدار، ما باقيش تشريو لي ماسك اللي موجودين وهذا يعني الا لو كتعرفوا شي ماسك وانتم عارفين دابا اي حاجه كيكونوا فيها البرودوي يعني ماشي البرودويات يعني داكشي ما زوينش، ما كاين ما احسن من الطبيعي يعني منفعتك ما تضرك. المهم البنات غنشارك معكم هذا الماسك ديالي، غادي نخليكم لي زيتاب تشوفوهم كيفاش دايرين. المهم سهل بزاف وغادي يعجبكم ان شاء الله. والمهم خليكم معايا حتى تشوفوه وغادي تجيو تطبقوه على شعري. المهم الغزالات ديالي هذا هو الماسك ديالنا تاع دابا. المهم انا غنديرو غنشارك معكم الماسكات تاع شعري يعني اللي وافقوا ليا شعري وصلحوا ليا لشعري غادي نديرهم معكم. المهم انا كان شعري من التحت يعني من الزغبه لتحت كان متضرر بزاف، كنت كنصاوبو بالبلاك وهذا متضرر بزاف. كتلقاي الزغبه بحال هكا مقسومه على جوج زغبه، كتلقايها خارجين لها جوج الريوس، فهمتوا البنات؟ المهم راه غادي تعرفوا يعني البنات اللي كيصاوبوا شعرهم بزاف راه غادي يعرفوا. المهم هاد الوصفه راه زوينه البنات بزاف. عندكم بنانه، المهم كاينين البنات اللي كيديروا بنانه وكاين اللي تيدير نص بنانه، وعاوتاني كاين هنايا العسل. المهم كديري معلقه العسل، ومهم انا كندير نص بنانه ما كنديرش بنانه كامله. كتقدني ومهم كتجي البنات عرفتي كيرطب الشعر من التحت وما باقيش كيوليو عندك دوك جوج الريوس اللي خارجين من التحت ولا مقسوم ولا متقطع. كيصلح للشعر. تبعوا البنات ومهم ديروها مره في السيمانه ولا مره في 15 يوم، لان كثرت الوصفات راه عاوتاني كتقلب عليك بالعكس ديالها. المهم وهذه المهم ما بقاتش عندي بزاف كما كتشوفوا. هذه زيت الفلفله بالثومه كنت صوبتها شحال هذه. المهم انا غادي نشاركها معكم فاش نعاود نبغي نصاوبها ونوريكم كيفاش كندير لها وكيفاش الطريقه ديالي. المهم اللي كتخليها بحال هكا يعني كتخلي هذه الفلفله كتذوب من التحت. المهم البنات غادي ندير معلقه تاع الزيت تاع كاين اللي كيبغي يدير اي زيت ديروا اي زيت يعني تاع جوز الهندي او لا. المهم البنات راكم نتوما عارفين اي زيت ما يمكنش ما تكونش في اي دار، واكثر زيت كتكون في اي بيت يعني كتكون تاع زيت العود. المهم البنات هذه غندير منها معلقه ومعلقه العسل ونص بنانه وغادي نطبقها على شعري وغادي نوريكم كيفاش يعني كيفاش تجي وكيفاش غنديروا ليها باش تستافدوا يعني الطريقه تعرفوها كيفاش كندير ليها. يعني ما كنديرهاش انا لشعري كامل، كنديرها غير لتحت غير لي بوينت. المهم البنات بقاو معايا حتى تشوفوا كيفاش غنطبقها على شعري وهانتوما معايا. هنا البنات غندير ديك المعلقه تاع الزيت، ها هي البنات هذيك الثومه. المهم البنات ديروا اللي على حسابكم نتوما، تقدري ديري جوج معلقه. المهم انا دابا غنوريكم حيت الزيت ما زيدش الزيت. وغادي ندير دابا معلقه تاع العسل
المهم البنات وكتخلطوهم مزيان. هانتوما البنات شفتوه كي دابا خلطته مزيان، شفتوا البنانه كي تتولي كتخلط مع داك الزيت والعسل. ودابا غنطبقوه على شعرنا، من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا ليه. المهم غادي فاش غادي تخلطوهم غيوليو بحال هكا، يعطيوك هذا الخليط. كاين اللي تيديروا في مونينيكس، ديروا في مونينيكس، وكاين اللي كيعجنوا بيدي يعني ديري ليه بحال هكا، تتمعسيه بالفرشيطه حتى كيولي على هذا الخليط. المهم البنات كتقسموه بحال هكا، كتقسموه على القياس ديالكم وكتجيبوه بحال هكا. المهم البنات دابا انا غندير هاد الماسك، الصراحه غنديرو بيديا. نتوما البنات شفتوا كيفاش تيكون. انا غادي نحط حدايا، غنديرو بيديا، تجيب لها البنات بحال هكا. هانتوما شفتوا بحال هكا. المهم البنات تبقاو بنفس الطريقه، يعني الشعر تاعكم هكا. نتوما عارفين الفوائد تاع البنان، حتى العسل زوين كيغذي الشعر. تبداو من الفوق لتحت. نتوما البنات نفس الطريقه من الفوق لتحت، تنزلوا الزغبه على شكل الترطيبه، يعني بحال كديروا شي صوان ولا شي حاجه. ممكن هكا كتخدموه. انا البنات كنديرو غير لتحت. بنات المهم اللي عندها القياس تاع شعري دير غير نص بنانه راه كتكفي، بلا ما ديري بنانه ولا هذا. وكيف قلت لكم المقادير يعني بنانه ولا نص بنانه ومعلقه العسل واي زيت عندكم، يعني اي زيت تاع الشعر كديروها. البنات عرفتي فاش كتبداو تديروا عرفتي كتحسوا بالشعر ديالكم كيشرب، يعني محتاج لهاد لي ماسك. المهم البنات كيف ما كتشوفوا يعني هذا هو هكا درت الماسك ديالي، يعني تتشوفوا عرفتي كيبدا كيشرب الشعر ديالك، كيبدا كيشرب. المهم البنات اللي بغات ديروا الفوق ديروا. المهم انا الاكثريه كنديروا لتحت، مزيان لتحت تاع الشعر، يعني ما كيخليش لك باقي الزغبه تقسم ولا عندها جوج طريوس البنات. المهم نصيحه ثانيه لكم هي نهار تبغي تصاوبي شعرك تخليه حتى ينشف، ما تعوديش فازق وتحطي عليه البلاك ولا السيشوار. المهم البنات عودوا قطعوا شعركم مده 3 شهور تنقصوا منه غير واحد شويه، يعني باش يعاود يخلف ويعاود يطول. البنات المهم نتمنى تعودوا ديروا لي ماسك، تعودوا تغديوا البشره تاعكم، الشعر ديالكم، يعني اي حاجه
في الدار في البيت تاعكم. يعني ما كنصحكمش بلي برودوي اللي على برا. يعني تقدري الا لقيتي شي بلاصه يعني اللي كيديروا شي حاجه اللي طبيعيه. اما عاوتاني دوك لي ماسك وداك الشيء انا راه وليت فاديتهم، وليت كندير اي حاجه طبيعيه. يعني اي حاجه طبيعيه ما تقدرش تضرك في الشعر ديالك الا ما نفعتكش ما تضركش. المهم البنات هذا هي الوصفه تاع اليوم. شفتوا عرفتي راه كتحسي كتشوفوا حقله كتشوفوا الشعر كيبدا هكا كتحسي به كيشرب. والله محتاج الماسك. انا وقت ما بغيت ندير دوش ولا حمام. المهم البنات نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي. اللي ما دارش ليا ابوني ينزل يديرها دابا. كيف ديما لي لايك كومونتير زوين خليوني تشجعوني به. وشكرا لكم وتهلاو ليا في راسكم. فيديو ان شاء الله الجاي، ونتمنى هذا الفيديو ديروه بلا عكز عليا. المهم ما تعكزوش البنات، الشعر هو الاهم. يعني بنادم يتهلا في راسو. وشكرا لكم.